ميليشيات في واحد الجزيرة قرب تايلاند تتختطف 154 مغربي منهم ذكور واناث. تطبقوا عليهم بزاف ديال عمليات التعذيب الى ما داروش واحد الاعمال احتياليه الكترونية. ماشي غير المغاربة اللي محتجزين في هذه الجزيرة اللي قرب تايلاند، فراه كاينين حتى تونسيين وكاينين مصريين وكاينين حتى تايلانديين وهنديين وبزاف ديال الدول. كاع هاد الناس هادو المحتجزين من طرف هاد الميليشيات هادو مشاو على اساس انهم ياخذوا واحد الدورة تكوينيه على ال marketing، كيفاش تطاحوا في هاد الفخ هذا. كيجي واحد السيد كي contacter هاد الناس هادو وكيقول لهم واش عندكم واحد الرغبة في المشاركة في هاد الدورة التكوينيه هادي ديال التجارة الالكترونية. كيبقى كيدوي معاهم، كيقنعهم، كيقول لهم ما غادي تخلصوا لا طياره، ما غتخلصوا لا اوتيل، لا والو، انتم غادي تجيو فابور، ما عليكم غير تكون عندكم الرغبة ديال التعلم باش تعلموا هاد التجارة الالكترونية. بطبيعة الحال فاش كتشوف هاد العرض كيبان لك عرض.